This is Marrakech. Bonjour et bienvenue à Destination Marrakech. Comme prévu, c'est ma deuxième vidéo que je vous propose aujourd'hui. اخونا نعم. معك انت ابارك علينا من الفرنسي تعرب معنا شويه صاحبي عادي شويه فرنسي وشويه عربيه كلشي يفهم D'accord. Alors, comme déjà il m'a dit, je vais vous parler en arabe et en français. اليوم نهضر معكم بالعربيه وبالفرنسي. Et bien sûr, بزاف الناس منكم طلبوا مني اني نهضر باللغه العربيه pour que tout le monde puisse comprendre والناس كلهم يفهموا اشنو تنقول. الفيديو ديال اليوم جبت لكم حوايج رائعه جدا. اول حاجه غنهضروا عليها اللي هو ان مونيمون هيستوريك تري كونو في العالم كامل، جامع الفنا. Bien sûr, tout le monde connaît جامع الفنا. جامع الفنا راه كلشي يعرف جامع الفنا تا الموند كوني جامع الفنا لو بتي لو غون لو فيو كلشي يعرف جامع الفنا كاسكو تو راكونت دو جامع الفنا انت ما يكذب. حنا جامع الفنا غنهضروا عليها بطريقه جديده. الا كان على هكاك مرحبا نشوفوا شنو عندك ارى نشوف Voilà, moi aujourd'hui je vais parler de Jam el Fna d'une manière un peu spéciale. On va entamer des sujets qui sont très importants. غنهضر على جامع الفنا بالناس اللي تيجيو ليها، غنهضر على جامع الفنا بالانيماسيون اللي فيها، غنهضر على جامع الفنا بواحد النوع اخر ديال لي ستار اللي تيجيو ليها. On va entamer tout ça et bien d'autres في notre reportage dans cette vidéo. This is Marrakech. La deuxième partie de notre émission, ça va être dédié bien sûr à un endroit qui est واعر بزاف ديال la bouffe, الماكلة. Bien sûr, un endroit que tout le monde le connaît, c'est là où on fait ce qu'on appelle le mouton royal, الخروف الملكي أو الخروف المشوي اللي معروف عالميا. الناس بزاف تيجيو تما باش ياكلوا لأنه تيطيب بواحد الطريقة رائعة جدا. هذا هو الثاني روبورتاج ديالنا. الله يا المعلم الا شهيتينا بداك الميحير والله سي تخو زابيتي الصون حبيبي والله هاليام عاوديت لخونا نمشيو نضرب واحد 3 كيلو ولا 2 كيلو ديال الشوا تما 1 كيلو ديال الطنجيه بدي عيط لقونا عاودي كاع توحشنا ديك البلايص، جامع الفنا والحلاقي والماكلة. قريب ان شاء الله، متخافش، قريب نمشيو ليها. وي بصح كيما قال بجا توحشنا بزاف دوك الاجواء، توحشنا بزاف نمشيو لدوك الاماكن ناكلو فيها. ان شاء الله ça va être pour très bientôt. نحافظوا على الحجر الصحي ديالنا. ان شاء الله on va sortir tous d'ici peu de temps. Alors, la troisième partie de mon vidéo, ça va être dédié à 2 villas qui logent, qui rassemblent des touristes du monde entier. Ces 2 villas qui nous donnent le service واعر بزاف، le petit déjeuner كلشي فيه واعر بزاف، اللي هو الجزء الثالث من لو روبورتاج ديالنا. صافي غادي مالك اخا نمشيو نعومو في ديك لابيسين ديك الفيلا هضرتي عليها واحد الشيء رخيص بزاف يلا نمشيو نعومو او بدي صافي مبقى والو، غادي نمشيو مجموعين. يلا وغنمشي معاك. هي دابا درك Ok. Alors, je vous laisse alors notre premier reportage qui est dédié à Jam el Fna et on se retrouve après. This is Marrakech. زين القوال لكل مسافر وسايح وجوال على مدينة البهجة الباهية مراكش الحمراء الزاهية، بعشيتها معروفة والنخلة فيها بالزايدة مسقوفة. كانت اليوسف بن تاشفين عاصمة والملوك هي المرسى، وخير ما نوصف فيها ساحتها العامرة كل ما بغى السايح وفرة. إوا صغير السايح الكلام بالمعاني على ساحة اسمها جامع الفنا، اللي زارها يولي عشيقها من فوق سطح مقها بجنبها لوحة فنان خيال الخيال.
يا سبحان مجمع ذاك المجمع فيها، الحلاقي كيف السفنج في مقلة السفناج، وصحاب العصير حايطين بيها كيف الياقوت هاد التاج. نجيب لك يا الزاير وسط على الحلاقي، من حلقة نقناوي نصير، هو يطيح ويطير على النغمات القابة والسنتير، ولا حلقة مول القرد كيف ما بغا كيغيرو، والعيساوي رحال الحنش بالغيطة يحيرو، ولا حلقة ولاد الرما يرقصوا على الجفنة بالرجيلة، وحلقة الحوزية بنغمتها تعزف، والفقيه السوسي يشرح في القرآن ويهتف، ولا عييتي يا الزاير من الدوران وشميتي ريحة الدخان، وكرشك تغرغر يا الجوعان، كل ما بغيتي في ساحة العجايب يتكلم، ها الصوصيت ها الطيحان ها الدجاج المحمر ها الضلعة ها الطواجن ها الراس المبخر ها الحريرة بالتمر ها الحيماد باولو وهاك المعلم غمس، ها جبان ها كلوبان ها الحوت ها الفريت ها صحاب البابوش ها صحاب خود نجال، كسكروت بالبيض وبطاطا مع كاساتاي يا سلام، نقاشات الحنة وشوافات الكارطة، اي والله لا هي ساحة عالمية طلع ليها في العشية، وبسبعات رجال راها محمية، واللي ما شاف جمع الفنا ما شاف حاجة في الدنيا. سي فغي اللي ما شاف جامع الفنا ما شاف حاجه في الدنيا. celui qui n'a jamais visité جامع الفنا il doit le faire au moins une fois dans sa vie parce que vraiment l'atmosphère, ce qu'on vit à l'intérieur de cette place est unique mondialement. C'est vrai, même si je fais 3-4 vidéos sur جامع الفنا jamais j'arriverai انني نهضر عليها بالطريقه او نهضر عليها بجميع الجماليات ديالها. مي قبل ما ندوز لحاجه اخرى عندي ان ميساج افو باسي. العالم عرف مؤخرا جائحه اللي صراحه قاسوا فيها مجموعه من البلدان مجموعه من المدن ومن بينهم مدينه مراكش. مدينه مراكش اللي هي مدينه سياحيه وبالخصوص الناس اللي خدامين في هذه الساحه، الناس اللي تيترزقوا من هذه الساحه، الناس اللي تعطيو لهذه الساحه ديك الجماليه، ديك اللوحه، ديك الرونق، داك الصوت، داك يعني ديك الريحه، داك الاجواء. هاد الناس هادو عاشوا ظروف مؤخرا جد صعبه، لان الدخل ديالهم اليومي كان من هاد الساحه، الدخل ديالهم اليومي كان من السياحه. تطلب منكم، وهذا هو الميساج اللي بغيت نوصل لكم، الزياره ديالكم الجايه لمراكش حبذا انها تكون دوافع إنسانية أكثر من أنها دوافع سياحية، لأنكم ما تنسوش الفرحة والأجواء اللي تعيشوها هاد الناس اللي خدامين في هاد الساحة بزيارتكم لساحة جامع الفنا. نتمنى أن الميساج ديالي يكون واصل، ونخليكم دابا مع الجزء الثاني من أول روبورتاج على جامع الفنا، وهذه المرة نجوم بطريقة جديدة في ساحة جامع الفنا. العملية شي 100 درهم 1000 ريال شي 1000 فرنك صوروا السقا ما جاوش. ثم خليوني الغالي وبالقطار في ايديا، ثم خليوني نغني هذا الاغنية المغربية، ثم خليوني نغني مساحة جامع الفنا، ثم خليوني نغني يا كان يا مغربي.
هذا المغرب دولة إسلامية الله يخلي لنا سيدنا الأسرة العلوية انتوما خليوني نغني وبالقطار في الدنيا انتوما خليوني نغني هذا الأغنية المغربية انتوما خليوني نغني مساحة جمالنا انتوما خليوني نغني لك أنا يا مغربي This is Marrakesh. الى هنا ينتهي الجزء الاول من الفيديو ديالنا حول جامع الفنا. نتمنى ان يكون نال الاعجاب ديالكم، وبلا ما نطول عليكم بزاف ندوزو الجزء الثاني الخاص بالخروف الملكي، الخروف المشوي المغربي المعروف عالميا. فرجة ممتعة ونتلاقاو من بعد. جيت اليوم نهضر ليكم على لحم الخروف المشوي من عند الأمين الحاج مصطفى طباخ الملك الحسن الثاني رحمهم الله. الخروف الملكي سمعني تعرف بنتو بالمعاني. خروف مشوي تيابو ساهل ما يخليك تعاني. ولا يني يصير البنة ديالو محتاج منك الفهامة. هو خروف ما فيه لا عطرية لا خزامة. سرو في الفران اللي تحت الأرض والحطب اللي عليه يطيب ياخد ساعة ونص لساعتين. وها الخروف المشوي بالطريقة الملكية حاضر وكاين. ايوا سيدي كولو مع كاساتي تفكرني. يا الزاير ساعة جامع الفنا إلا ما عرفتي بلاصتو راه موصوفة في درب السمارين معروفة. This is Marrakesh. من بعد الجزء الثاني الخاص بالخروف الملكي نتمنى حتى هو يكون عجبكم. ندوزو الجزء الثالث والاخير من الحلقه ديالنا دو ديستنيسيون مراكش اللي تتهضر على جوج ديال الفيلات اللي ممكن لهم يستقبلوكم لور دو فو فاكونس ا مراكش. ما نكترش عليكم بزاف، نخليكم على لي فيديو اي اون سو فوا ابري.
الى هنا تنتهي الحلقه ديالنا اليوم من سلسله ديستيناسيون مراكش. نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ان الفيلات راهم واحد العرض رائع جدا، اون بروموسيون ان بو سبيسيال، دي بري فريمون تري تري اكسبسيونيل. غنخلي لكم الرقم بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا دي ريزيرفاسيون بور لي فيلا. جو فو برومي انكم الا مشيتو vous serez gâtés وغيعجبكم الحال. اي مرحبا بكم في مراكش.